السلام عليكم حبايبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بألف خير وصحة وسعادة، ويسعد قلوبكم ويحقق لكم كل اللي بتتمنوه. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء، وهو السميع العليم. النهاردة معانا أكلة جديدة، يا رب تعجبكم وتنور رضاكم. والنهاردة قلنا نعمل سمك، بس الأول جبت مشتريات من السوق عشان كان ناقصني حاجات في التلاجة. والنهارده هعمل غدوة عشان مش هنتغدى بيها في البيت، هناخدها ونروح بيها مكان تاني ونشوف مع بعض بقية الفيديو عشان ما نحرقهوش من الاول. هنا نزلت جبت خيار وبتنجان كوبي وبتنجان عروس او بتنجان طويل وليمون وطماطم، عشان الحاجات دي كانت ناقصاني. وكنت قلت اما اجيب شوية مشتريات علشان تملى البيت خير. طول ما التلاجة والبيت فيه الاساسيات بتاعة البيت، اذا كانت من السوبر ماركت او من سوق الخضار، فالواحد كده بيبقى مطمن وهيفتح التلاجة ويعمل اي طبخة. طبعا ما جبتش مشتريات كتيرة، بس برضو بتبقى سترة البيت. وجبت بطاطس وجبت فلفل الوان وجبت فلفل كوبي وفلفل طويل. وهنا جبت ملوخية وجبت السمك بتاعنا ده اللي هنعمله وهناخده نروح نتغدى بيه في مكان تاني. جبت فضلة خير ربنا سمك كمية، يعني عشان يعني احنا يعتبروا عيلتين هيتغدوا من السمك دوت. فكترت شوية لاني راح بيه عند اختي، ربنا يديها الصحة ويخليها لي. هي بتنقل من مكان لمكان، فطبعا انتوا عارفين اللي بينقل دوت بيبقى مش طبعا مش هيفضل يعمل اكل، او واللي مش هيشتري لو هيشتري اكل من بره طبعا مهما يكون غير لما يكون معمول في البيت. فقلت انا اعمل لها الغدا ليا وولادي يعني، واعمل حسابها هي كمان، هي وولادها وجوزها. فجبت هنا فضلة خير ربنا السمك، وجبت سمك بولتي ونضفته، وقفت على الحوض كده ونضفته. وبعد ما نضفته بحط عليه شوية ملح بشوية كمون كده وارشهم عليه، واسيبهم مع بعض يشربوا من الملح لحد ما اجهز الحاجات اللي حضراتكم شايفينها ديت. جبت بصلايه طبعا كبيره وفرمتها في الكبه. وجينا جبت البتنجان علشان نعمل البتنجان بصلصه او مسقعه بس من غير لحمه مفرومه يعني. وبما ان اختي زوجها وولادها مش بيحبوا الحامي او الحراق زيي، ففضلت النهارده ان انا اعمل الاكل كله من غير فلفل حامي. حطيت فلفل، بس حطيت فلفل بارد. هنا بقى حطيت شوية زيت وحتة سمنة، وقلت اما احمر البصلة عشان نعمل رز صيادية. هنا كانت البصلة اتحمرت خلاص، والمية بتاعت الرز غليت. فرحت جاية ساقطة الرز بتاعي. وبعد كده طبعا كان هنا النور قاطع، بس وكنت شغالة على النور بتاع الشباك بتاع المطبخ. جبت هنا بقى فضلة خير ربنا البتنجان بتاعي عشان اقليه. زي ما قلت لكم عامل مسقعه بس مش حاميه او مش سبايسي. حطيت بقى البتنجان وما يتحمر عادي، يعني طريقه سهله وبسيطه كلنا شاطرين وعارفينها. وعملت الرز ونقلته على العين التانية ووطيت عليه عشان يستوي براحته. وهنا جبت التتبيله اللي انا كنت حطيت توم وفلفل وعصرت عليها ليمون عشان تتبيله السمك. وهنا بقى بحط توابلي، بحط شويه فلفل اسود وشويه كمون وشوية ملح وشوية توم باودر، بس عشان تعزز الطعم. وبعد كده ادمجهم مع بعض بقى. وبعد كده هجيب السمك بتاعي واحشي بيه السمك بتاعي كله. التتبيله ديت جميله، والله العظيم الاكل كان تحفه وعجبهم جدا جدا، بألف هنا وشفا يا رب. وكان في منتهى الجمال. وكمان الاكل لما بيبقى في اللمه بيبقى اطعم واطعم غير ما يكون الواحد بياكله لوحده. فطبعا بقى عملت لاختي يعني زي مفاجاه كده. وبعد ما خلصت الاكل طبعا كنت بعمل الاكل باستعجال جدا عشان اخده واروح لها عشان طبعا الناس اللي هم كانوا بيطلعوا لها بينزلوا لها العفش من المكان اللي هي كانت فيه وبيودوه في مكان تاني اللي هي راحت فيه. فطبعا الكلام ده كله بياخد وقت، فهي طبعا مش هيبقى عندها شيء اكيد وقت تجيب اكل او تعمل اكل. فانا قلت اعمل الغدا واخده واروح اتغدى انا وهي والولاد كلنا مع بعض. هنا بقى حشيت السمك بتاعي كله وحمرت البتنجان اهو، وخدت من الخلطه اللي انا حشيت بيها السمك رشيت برضو شويه او من التتبيله على السمك من بره. وهنا جبت بقى الدقيق بتاعي وحطيت عليه هنا معلقه نشا. كنت المفروض احط اكتر من معلقه بس ما كانش عندي، وكنت مستعجله عشان ابعت حد يجيب يعني، فقلت اعمل بالمعلقه اللي موجوده وخلاص. وحطيت شويه ملح وحطيت شويه كمون وشويه بابريكا
وبس. وهدمجهم مع بعض بقى زي ما انتوا حضراتكم شايفين. بعد ما حمرت البتنجان بتاعي هعمل في نفس الزيت اللي انا حمرت فيه ايه البتنجان هعمل فيه السمك. بس هنا بحط السمك في الدقيق الاول وبنفضه زي ما حضراتكم شايفين كده، وبعد كده بركنه في الصينيه كده كده. الزيت بتاعي بيفضل لاخر يعني لاخر سمكيه، بيبقى انا محافظه على الزيت ومش بستهلك زيت ساعتها كتير. ليه؟ لان الطريقه دي احسن وافضل بكتير من اني لما اغمسه في الدقيق كده او اعفره بالدقيق ما نفضوش. احنا متعودين على كده، ووالدتي ربنا يديها الصحه معودانا على كده، ان احنا لازم ننفض السمكيه بعد ما نحطها في الدقيق. هنا بقى رصيت السمك في الزيت عشان يتحمر، وطبعا وطيت عليه. كل ما بنخلي النار بتاعته متوسطه كل ما بيبقى مقرمش وحلو. وطبعا اختي وولادها بيحبوه مقرمش، انا طبعا مش بحبه كده، بس انا ايه حاولت اخليه وسط، ولا هو مقرمش قوي ولا هو طري قوي. وهنا كنت طلعت الحبه الاولانيين وحطيت هنا المقليه اللي ورا دي عشان اعمل فيها البتنجان بتاعي ابو صلصه او المسقعه اللي من غير لحمه مفرومه. حطيت معلقه توم كبيره من التتبيله اللي انا كنت فرماها، وبعد كده هشوحها، مش هحمرها هشوحها بس. وبعد كده هضيف الطماطم اللي انا فرمتها في الكبه، بس فرمتها فرم خشن. طبعا ما حبيتش اجيب معاكم عشان ايه مش عايزه اطول الفيديو زياده عن اللزوم. جبت الطماطم عادي وحطيتها في الكبه وفرمتها، بس زي ما قلت لحضراتكم انا مش بحب فرم البتنجان او صلصه دوت. ما بحبوش مفروم في الخلاط عشان يبقى ناعم، لا انا بحب يبقى فيه قطع طماطم كده. هنا كانت اللي خلاص الصلصه اتسبكت، حطيت حبه من رصيت البتنجان بتاعي وحطيت شويه من الصلصه، وبعد كده رجعت حطيت بقيه البتنجان ورشيت عليه برضو ايه شويه من الصلصه. وبقيه الصلصه هنا هزودها شويه ميه واسيبها تغلي مع نفسها. وبعد ما غليت بقى حطيت لها بهاراتها تاني، هضيف فيها ايه السمك. ليه؟ لان في جزء من الولاد وزوجها يعني فبيحبوا السمك معمول بصلصه بالطريقه دي يعني. ممكن كمان كنا عملناه طاجن ودخلناه الفرن، بس انا ايه قلت اختصر الوقت عشان ايه الحق اروح لهم بالغدا. بس هنا بقى كنت عملت خلاص السمك اللي هو بصلصه وطفيت عليه، وبكمل بقى تحمير السمك الباقي وهطلعه بقى كده واسيبه يبرد. وعملت هنا سلطه خضراء، وهاخد السمك بتاعي بقى بعد ما خلصت تقليته هحطه في ورق الزبده، وبعد كده هلفه في ايه حطيت ورق زبده وورق فويل، وبعد كده ايه هرصص، وبعد كده هحطه واقفل عليه. وكنت هنا كنت قفلت عليه وبرص برضو السمكه بصلصه في العلبه بتاعتي، وحطيت البتنجان اهو بصلصه في العلبه برضو. وكل ده بقى هقفل عليه كده واحطه في اكياس واخده ايه واروح بقى. طبعا هنا كان في سمك لسه بيكمل تحمير، فهاخده برضو في ورقه فويل تانية واعمله في نفس الطريقه. ويا رب الطريقه النهارده تعجبكم وتنور رضاكم، واشوفكم بكره في فيديو جديد. مع الف سلامه.